لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن الدعوة إلى هذا الدين من أهم المهمات ومن أفضل الأعمال الصالحة أجورا وحسنات، ذلك أن الله بعث أنبياءه ورسله عليهم الصلاة والسلام يدعون إلى عبادة الله وحده لا شريك له. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قال الإمام السعدي رحمه الله يخبر تعالى أن حجته قامت على جميع الأمم، وأنه ما من أمة متقدمة أو متأخرة إلا وبعث الله فيها رسولا، وكلهم متفقون على دعوة واحدة ودين واحد، وهو عبادة الله وحده لا شريك له. ثم إن الدعوة التي يرتسم أهلها منهج النبي صلى الله عليه وسلم وسلف الأمة الصالحة وسلف الأمة من الصحابة والتابعين رضي الله عنهم هي التي ينبغي على كل داعية السير عليها، ذلك أن الدعوة إلى الله عبادة يحتسب فيها الداعي أجره من الله عز وجل. قال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الإمام ابن باز رحمه الله: على المسلمين أن يتأسوا بنبيهم عليه الصلاة والسلام في الدعوة إلى الله والتوجيه إليه وإرشاد العباد إلى أسباب النجاة وتحذيرهم من أسباب الهلاك. ثم إن الداعية إلى الله لا يرتبط بجماعة أو حزب، ولا يتعصب لهما، ولا يوالي أو يعادي عليهما، ولا يتابع ولا يرضى بالمخالفات الشرعية عند جماعة من الجماعات أو حزب من الأحزاب، بل يكون ارتباطه الوثيق بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وعلى فهم سلف الأمة رضي الله عنهم، فما وافقهما قبله وما خالفهما تركه وحذر منه. وإن مما أصاب الناس في زماننا هذا التفرق وكثرة الجماعات والفرق التي تدعي أنها تسير على الطريق الصحيح وتزعم الدعوة والإصلاح، وهي على خلاف ذلك في دعوتها لبعدها عن المنهج القويم. ومن تلك الجماعات جماعة التبليغ، وتسمى أيضا جماعة الأحباب. هذه الجماعة التي يغلب على أفرادها الجهل بالعقيدة والسنة الصحيحة، ويكثر عندهم ذكر الخرافات والقصص الكاذبة، ويتباهون دائما أنهم أكثر الناس أثرا على الدعوة من غيرهم. وهذه الجماعة كانت بدايتها في الهند، ثم جاء بعض أفرادها لبلادنا طالبين الإذن لهم بممارسة دعوتهم، فأصدر سماحة مفتي المملكة في زمانه الشيخ محمد بن إبراهيم آل الشيخ رحمه الله فتوى في شأنهم، ذكر فيها أن هذه الجمعية لا خير فيها، فإنها جمعية بدعة وضلالة، وبقراءة الكتيبات المرفقة بخطابهم وجدنا تشمل على الضلال والبدعة والدعوة إلى عبادة القبور والشرك، الأمر الذي لا يسع السكوت عنه. ثم بعد فترة من الزمن رجعوا مرة أخرى إلى بلادنا،
فوقف لهم علماء بلادنا الربانيين ليحذروا الناس منهم. وجماعة التبليغ عندها ضلالات موثقة، ومن كتبهم وأخبارهم مسطرة، ومن ذلك أنهم لا يعتنون بالتوحيد وهو إفراد الله بالعبادة، ولا يوالون أو يعادون عليه، لذا نراهم لا يدعون إليه ولا يحاربون الشرك والذبح والدعاء لغير الله، وإنما إذا تكلموا في التوحيد فغاية ما يتكلمون به هو توحيد الربوبية، وهو تعظيم الله وتعظيم خلقه. وهذا النوع كان يقر به كفار قريش ولم ينفعهم. قال تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. فلم ينفعهم لأنهم كانوا مشركين بتوحيد الألوهية وهو إفراد الله بالعبادة. ومن ضلالاتهم أن جماعة التبليغ أو ما يسمون بالأحباب جماعة جهل وتزهيد في العلم الشرعي، لذا لا ينظمون لأفراد جماعاتهم حلقات في تعلم التوحيد أو تعلم الفقه كالصلاة والصيام والطهارة مثلا، وإنما ينظمون حلقات في الزيارات والوعظ وغيرها، وقراءة أحاديث معينة من كتاب رياض الصالحين، ويعيدونها ما بين حين وآخر. ثم إن جماعة التبليغ أيضا لا تنكر المنكرات، بل وتقرر أن ذلك سببا لتنفير المدعو، وإنما يأمرون ببعض المعروف كالأخلاق والزهد دون غيرها من الأحكام الشرعية المهمة. وهذا من عجائبهم، وذلك أن الله تعالى جعل خيرية الأمة في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال تعالى: كنتم خير أمة للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فهم بهذا يريدون تجريد الأمة عن سبب خيريتها. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، ولي ولكم أستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه، وبعد. عباد الله، ومن ضلالات جماعة التبليغ وما يسمون بالأحباب أيضا أنهم أصحاب ترتيبات بدعية كالخروج المحدد بزمن ك3 أيام أو 40 يوما. ثم إن هذه التنظيمات زيادة على كونها بدعة إلا أنها سبب في تشتيت الأسرة وتفكيكها، فإنهم يخرجون الأب معهم ويأمرون ألا يتواصل مع أسرته، فيضيع الأب أسرته وأمانته، مع أن اعتناءه بأسرته واجب عليه. وما أكثر ما دمروا من أسر المسلمين بسبب هذا. ومن ضلالاتهم وبدعهم أنهم مفخرة للتكفيريين، فإنهم يتصيدون أصحاب الشهوات كأصحاب المخدرات وغيرهم، فيدخلونهم في دين تبليغي جمع بين الجهل والبدعة، ثم بعد ذلك يتلقفه التكفيريون لأنهم أهملوهم ولم يعلموهم أمر دينهم بسبب منهجهم الباطل الذي يحارب العلم وأهله. وممن تكلم فيهم سماحة الشيخ